وما تشتغل. أنا داير حلقي. أريد الله يسامحني لأن أذيت نفسي هواي، طيبة قلبي أذتني، تعبتك يا روحي هو. الله يرحمك فاتن حمامة. وين أغاني قبل؟ قبل كان الشاعر يكتب الأغنية، والملحن يلحن الأغنية، والمغني يغني الأغنية. والله معلوماتك دقيقة. أقول لك عيني، أريدك من تفلش البيت تعوف الطابوق ما تفلشي حتى أرجع أبني بيه بعدين، وأنا أعطيك زيادة على يوميتك وفوقها بوسة. تأمرني من هاي العين إلى هاي العين، بس ما قلت لي هسه أنت شو تريد؟ أنت إيش قد غثيث؟ قلت لك الطابوق لا تفلشي. والله ما ادري ايش احكي لك، بوجه من متصفح اليوم. لو انستغرام لو فيسبوك وين راد لها؟ سيدي هذا جيراننا سواها بلا ملحن. اي من الزينات يعني ما يلح. يا اخي ماكو، ما ارتاح، لا الجمعة ارتاح، لا السبت عطله، لا الاحد دوام. هذا هاي شوف، دا شوف هذا الشفل الحفار. نعم يا ايها المغوار. هذا باع سوى بالطرمه مال الصبه مال اللي قدام بيتي. هلا هلا بالقانون ما يحاسب اللي يبنون، هلا هلا بالقانون ما يحاسب اللي يبنون. هذا ابو البيت، تعال حبيبي تعال، جبت لك شرطة رجال القانون. اختلفوا علي الشرطة كأنها صارت ورطة. القانون يحاسب اللي يبنون واللي يفلشون واللي يعمرون. بعدين هذا الشخص جيرانك مشتكي عليك، يقول كل يوم جمعة ساعة 7 الصبح تبلش شغل وتزعجهم، ليش؟ سيدي وين الازعاج؟ هذا اصلا بيتي. بيتك شنو لك؟ انت حر مو بكيفك. ادري هسه تريده يفلش، تريده يبني، يفهمني يا ابني. فلش يا ولد الجار مو حقه، فلش يا ولد والجار مو حقه، بيتك بتفلش زايدي من حور. ويلي يابا ترى من نعايض كلهم يحزنوك. بس منين جيتوا؟ من انتو؟ تحسين. تحسين شنو؟ لك بابا انتم مفلسين، منعسين، مكيسين. بعدين شنو عندنا لعبه مال طوبة، جان يشجعون ابو الحفاره، ال fans انتم مال ابو البيت. يلا للورادر يلا. فلش يا ولد الجار مو حقه. يابا بيها مجال؟ اقول لك هذا عالم الفيزياء منين طلع عنا؟ طبعا من رخصة عمامي قلبه تفصل. إذا تسمحون ادحكي. وينكم مطعم هنا قريب جوعان؟ عين اللقلق، حط ب 62 تلقى هواي مطاعم. سيدي راح احكي لك السالفة من الأخير. اي؟ اي هاي خلصت لأن حكيتها من الأخير. سيدي أنا راح احكي لك حكاية بالصميط. اي وياها شاي خاطر نغمس. سيدي أنا ما أريد أذيتهم، أنا شريد بس اريدهم الجمعة شوية يكونون هادئين، انا شهرين وشايل، وعلى قولة ابو المثل 7 بكار ولا هجار. هذا المثل مالتك اطلع له من القناة من السريع. شوف سيدي دوخيدك بدنا ناخذ صوره. سيدي انا اريدهم الجمعة ما يفلشون. اخذ حكاية من عندي بعد الجمعة ما يفلشون. وعد؟ وعد. ترى وعد الحر زين. زين يسلم عليك. اسمع لك الغثيث، هذا بيتي، اقلبه قهوة، افلشه، ابني، اقلبه مدينة العاب، بكيفي. ملكي، ملكي. ايدك. ما حد قال لك مو بيتك ومو قاعك ومو حريتك، بس انت تنتهي حريتك لما تتعدى على حرية الاخرين. بعدين هسه انت متوازي تشتغل يوم الجمعة، ما تقول اكو ناس موظفين طلاب هذا يوم راحتهم. لا ترزل ترى حساس لقبالك، لا ترزل ترى حساس لقبالك، لا ترزل خطيه كل شي ما مسوي. ترى يزعل هواية وبالعجل يبكي. لا ترزل ترى حساس لقبالك، لا ترزل ترى حساس لقبالك. بس لا انت اذا تلعب تمارين سويديه ما جاي ترقص. بعدين منو هذا الحساس وينه؟ اول مرة اشوف بوسه تخليك تكره صاحبها. اذا شفت هاي الحفاره بعد اذبك بالتوقيف. هلا هلا برجال الظل. لا احنا ذئاب الليل حبيبي. اخوان طبعا من رخصة عمامي. ادري وين شوتتهم. انا رجال طالع بيوميتي. لا انت هيش طالع تتطارح. انا شو اقول؟ اي تفضل ابو فطم، طبعا من رخصتكم. اي عيني احكي. اي تحكي فضها. عندي مقترح، لو نبلغ الشرطة احسن. مو اني سوسن لك، شنو قدامك؟ ترمز بالضريبة، مرة ما تاخذ غيبة، لجل بنك يا ليل 12 تجليبة. اجل بنك يا ليل 12 تجليبة. بس سيدي الله يخليك، مو حتى الشمس نزلت، خلينا نكمل شغل. اذا اشتغل احد اذبه جوه، وراح اقول لك كلمة للتاريخ. دق يا ولد. لا تفلش بعد اذيت جيرانك، لا تفلش بعد اذيت جيرانك، لا تفلش ترى يبلغ اذا شافك. ابلغوا نص، واذا تخالف ترى اصمتهم اجدادك. سميط. لا تفلش بعد اذيت جيرانك، لا تفلش بعد اذيت جيرانك، ولا تفلش.